هاي البواخر من الستراند تروح الفاكسوم. هذا رقم 83 X، هذا سريع، وبالبطاقة مال SL تركب على فاكسوم. This is amazing. This is a big ship. هاي من انا من يم الستراند هذا تركب. هاي هسه اللي يجون من ستوكهولم ما ادري منين هسه راح ينزلون هنا. هذا المي باخر رجالته. شوف الناس اللي ينزلون هسه هنا، واللي يصعد يصعد. هاي من هنا تروح الفاكسوم via Gashagabrygga.